شوفوا الدجاج ديالي ها في صحة جيدة كامل والحمد لله. ها انتم شفتوا ما فيه لا فيروس، ما وصلوا لا فيروس لا حتى شي حاجة. شوف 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 الدجاج عندي شبعان كيتفشش في الماكلة مسكين على خاطرو. شوف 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 ما جاشي حتى كاملين. انا كنخرجهم ديما صافي، رجعت كنخرجهم، الجو مزيون الجو مشمش، فكنخرجهم يرعاو على برا احسن ما يبقاو لداخل. حتى كيبيضوا بالحقيقة كنخرجهم، حيت ما يمكنش impossible انني نخرجهم بلا ما يبيضوا، حيت الا مشيت خرجتهم صافي راه ما غادي ندخل حتى شي بيضة. شوف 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 اهدى عليها صح. شوف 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 حقار والله حتى حقار الفروج، اقسم بالله الا حقار. يلاه علاش دابا جريت عليه ما خليتيش ياكل، باغي تغيش انت. شوف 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 شوف.